ها؟ هذا غريب. توقفت. لا يمكنني القيادة، وإذا لم أستطع لن أحصل على كنزي. لا. مسكين بيغويل. هيا يا رفيقي لنحاول مساعدته. مرحبا يا صديقي، تحتاج مساعدة؟ نعم، لكن لا أحد يمكنه مساعدتي، أنا معطل. لا بأس يا بيغويل، أنا ميكانيكية أصلح أي مشكلة. هيا دعني أفحص محركك. هذا يدغدغ. أها، بيغويل، عرفت لماذا لا تقود. محركك لا يقوم بالإحراق. لا إحراق، لا إحراق. انتظري، ما هو الإحراق؟ الإحراق هو عبارة عن انفجار. في محركك يوجد الكثير من الانفجارات الصغيرة تحدث طوال الوقت، وتلك الانفجارات تعطيك الطاقة للقيادة. إذن كي أجعل محركي يعمل أحتاج للإحراق. هذا صحيح، والطريقة الوحيدة لصنع الاحتراق بواسطة 3 أشياء: الحرارة، والأكسجين من الهواء، والوقود. أوه لا، نسيت إضافة الوقود. اطمئن يا صديقي، لدينا وقود إضافي لك. أمسكته. يبي! تم إصلاحي. يا هاي، الاحتراق جعل محركي يعمل.